السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا بغيت نشارك هذه الفكرة مع بزاف ديال الناس كيمشيو بحال كما وقع لي انا في الصيف، يعني فاش مشينا في شهر 8 باش نجيت ندخل من الباب 79، دخلت من واحد الباب اخر وبقيت كنلف وندور نلف وندور حتى لقيت راسي غير في السعي ديال الطابق الاول والثاني. اما الاسهل باب اللي كيدخلك هو هذا الباب الملك فهد اللي الرقم ديالو 79، كتدخل مباشرة. سبحان الله كاين، حيت كاينين ديك الادراج اللي كيهبطوا، كاينين اللي كتهبط على رجليك، وكاينين هذا نتاع الضوء اللي كيهبطوك نيشان للصحن ديال الكعبة. سبحان الله، نيشان ما كتلف لا هكا لا هكا. يعني فاش كتكون داخل راه كيكونوا الناس داخلين بزاف ديال الافواج، الناس داخلين، وخصوصا الرجال هما اللي كيبانوا بانهم حارمين، كيكونوا دايرين الاحرام وداخلين. باش كتدخل كتبعهم نيشان، كتخرج في واحد الباب، ولكن غير ما يكونش الاذان. الا كان الاذان تيسدوا، خفوا شوية، خفوا على الناس. كيديروا les barrières، ممنوع تخرج، ممنوع. مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا. तेरा शुक्र अल्लाह، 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 तेरा शुक्र अल्लाह। Sadece peygamberin kendisi sadece selavat çekmesi var. Mesela Hazreti İbrahim için yaptığımız zaman sadece onun duası var ya, hani o Rabbi Firli mesela, onu okuyalım. Veyahut da Salli Barik okuyalım. Yönlendir bizi. Tamam inşallah. Tamam. Şu köşeye geçtikten sonra acele etmeyin. وهذا السعي بين الصفا والمروة راه خصك تمشي حتى توصل للعلامة باش غادي تبدا من الصفا. تيبان لك الجبل الا كنتي لتحت في الدور الارضي هو اللي كيبان لك منه جبل الصفا والمروة، اما الفوق ما كيبان لك والو، تيبانوا لك دوك العلامات. بالنسبة للرجال كيديروا الهرولة، بالنسبة للنساء كيمشيو عادي. راه هنا فين كاين باين، ولكن ما شاء الله الناس كتكون ازدحام، وهذا راه ما كيلقطو. بعدين الانسان يلاه كيقدر يصور واحد شي شوية وصافي. وهنا فاش كتكون كدوز الصفا والمروة هنا يمكن لك تعبي الماء، يعني تزبيدو تعمرو. اما في داك الماء اللي كيكون على برا غير للشرب فقط، راه كاتبين عليه للشرب. كاين المياه اللي مبردينها وكاين المياه اللي كتكون عادية. هذا مكان الله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى، وافضل بقاع الارض الانسان يتمنى ويتسنى. الله يسهل على الجميع. Bon, glace. لا اله الا الله. ايوه، يبقى شفت.